الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه الطاهرين أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى صدق الله العظيم درود إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى صدق الله العظيم درود پاک بلند آواز کے ساتھ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. حمد و صلات کے بعد جماعت اہل سنت کے زیر اہتمام ان کی جو 9ویں سنی کانفرنس ہے اس میں مجھے شرکت کا موقع